احنا في عاصمة تونس. هي تونس، محطة تونس. اليوم الثاني في تونس، من العاصمة. فصراحة كتبان ليا مدينة شعبية شعبية بزاف. هنايا صحاب البال كما كيسميوهم الفري، البال عندهم رخيص، 3 دراهم، يعني 1 دينار، 3 دراهم تقريبا. هادشي اللي شفنا اليوم هنايا. صراحة اليوم غير ماشي بحال البارح. البارح تلاقينا مع مول الطاكسي، كان شايطي وكان كيضحك، اما اليوم اللي بحال تقليدية. نمشي. نتفضل ناس تقليدي، كل ما هو حاجة تقليدية تونسية. نور الكاميرا. المهم انا في عاصمة تونس، هنا السوق هذا marché central بحال بغلب. نجيبو دور على نشوفو اش كاين هنايا. تتبان لي البشر كتير، شادني الخلعة ملي كتبان لي الدنيا داكشي. صراحة كاين ناس بزاف، ما غنقدرش نصور كلشي، كاين ناس اللي ما تبغيش انك تصورها. هذه هي العاصمة تونس، كلشي كاعي، كلشي زربان بحال نزكان. واحد التراكتور فين طالعه. الزحام الزحام الزحام. عندهم 4 العشيه كتحبس، كتسدوا الحوانت هنايا والمطاعم في تونس. غنمشي دابا لشارع الحبيب بورقيبه، تما تيكونوا شوية المطاعم، نمشي قهوة نرتاح فيها. هاد الضجيج تاع اليوم ماشي بحال البارح، تونس فيها بزاف الضجيج. الخامس، صور صور، يصير انا صور لي حتى انا تاكسي، صور صور. انا تاكسي. مرحبا بكم يا مغاربه، مرحبا بكم في بلادنا، مرحبا. انتم في شارع محمد الخامس، مرحبا بكم. بارك الله فيك. هذا شارع محمد الخامس، هذا قصر المؤتمرات. صور صور، هذه قصر المؤتمرات. وهنا شنو هذا؟ قصر المؤتمرات هذاك. هذا يتلموا فيه هكا. هذيك بيجي طوريت هذاك يكون الكورة، هذيك يجي وزارة الثقافه، هذه هذيك اللي دورها كبيرة ثقافيه. لحظة بالك، لحظة ولا سامعك قصيت عليك. شوف شوف الشرطه، الثقافة هي الشرطة هي تونس ضمان. هذه مدينة ثقافيه. هي تختي. اي. هذه مدينة ثقافيه، من احلى ما تصور في تونس. هذه شارع محمد الخامس، هاي هذه شارع محمد الخامس باش توفى توا. هذه حديقة التراجي، يتمر فيها التراجي الرياضي، هذا جمعية التراجي الرياضي، جمعية التراجي الرياضي ولا هذه يتمرنوا هنا. جيت نفر ناكل واحد ملفوف. هذا ملفوف فيه la dinde، la dinde والبيض. ناكلو رد عليكم الخبر. الحمد لله الملفوف عجبني، زوين والله. اول مرة نتلاقى مع بلاصة زوينة الماكلة فيها نقيه. هذا سميتو fast food ياسمين. صباح الخير mes amis، coucou. اليوم الثالث في تونس، هنايا المدينة العتيقة. اليوم كاينة الشتا، جيت لهاد البلاصة هادي. هنا كاين بزاف، كاين le choix فين تقدى، كاين الحوايج، النقرة، كاين النقرة هنايا. المهم احسن من البارح. كاين الزحام لداخل، بغيت نصور لداخل ولكن كاين بزاف الزحام. mais غندخل دابا ندير شوية لقطات الصافي. تبارك الله، كما كتشوفوا معايا كاينه الشتا. انا كنت لداخل، تقديت لداخل، خديت المهم شي حوايج. ما كاينش فرق بزاف، ما كاينش فرق بيننا وبين المغرب، نفس الاثمنه. خديت ال plaqueur هنا، الحوايج. غادي نمشي للجهة الاخرى اللي كاينه النقره. وبالنسبة للنقره والفخار حتى كنا في المغرب. دابا كاينه الشتا، غنقطع حد ما تسحاش شوية عاد نبدا نصور. يلا سير. Bon، هنا السوق ديالهم. فما واحد كان نلقاه. Ça s'appelle comment en français؟ الحمد لله. اجي نشوفو هنايا. من بعد الدوران والشتا، طايحة الشتا، جيت نتغدى. هادي واحد الشوربة عندهم ما عرفتش سميتها. خديت الدجاج، ربع دجاج مع شوية الرز، وخديت كبده علوش. تسمى تجي كبده علوش نصوروها باقي ما وصلت. الصدر ديال الدجاج مع بعد ما سالينا الدوران من السوق جينا نتغداو. هذا ربع ديال الدجاج بالفريت مع الرز. عطاونا هاد الشوربة هادي، الشوربة ديالهم مصايبه بحال سمسو. سمنا دابا واحد كيصدع. خديت كبده علوش، عطاونا كبده علوش. فين هي كبده علوش؟ كمونيه وصلت. هذه هي كمونيه فيها كبده وفلفله. هي هذه كمونيه عندهم، كمونيه علوش. كون غدا هكا، كون غدا هكا. لا ماشي تما، ماشي تما. اجينا. ديتي صافي، سالت الجولة ديالي في المدينة العتيقة. دابا غادي نمشي نشرب قهوة في البحيرة، باب البحار ولا البحيرة، شي بلاصة دار باب البحر البحيرة. راح الليل اليوم، حيت هنا راح الليل بكري، نعس العشية راح الظلام مع الجو ديال الشتا. يا سلام سلم. يلا نمشي معايا نمشي نشربو قهوة. Love you. المهم هنا اليوم الجولة ديالنا سالات. قلت لهم بلي غادي نمشي للبحيرة ندير فيها كافي.